عليكم يا شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم جيتكم بفيديو جديد الماينكرافت، مثل ما مكتوب يمكم بالعنوان الحرب الطاحنة. طبعا راح ندخل حرب. هي منو جايبه يا خنزير؟ خنزير خلينا نطب للحرب الطاحنة. Yep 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 yep. يلا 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 يلا. طبعا هلاو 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 يا ولي. طبعا يا شباب هاي المنطقة أنا حافظها حفظ، وندل الصناديق اللي بيها. بعد لنا دقيقة يا شباب، دقيقة وندخل، دقيقة وندخل. هيا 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 هيا. والله يا شباب حسبالي هذا هيرو براين. اوه بعد لنا 30 ثانية، خلينا نتحضر. طبعا ما يا شباب ما يصير اتحرك من مكاني، يرجعني لين. ما بعد النسي. 5 4 3 2 1، انطلق. وي يا ورع، يا ورع، هوت قتلني. والله ما ادري ليش معلق، ما اقدر اضرب. خلينا ندخل جيم جديد. راح اقطع الفيديو بين ما ندخل. او رجعتكم يا شباب. طبعا دخلنا، ما بقى شي، دخلنا. ايه دخلنا. اوه مرحلة الجلد، والله ما 30 ثانية. 30 ثانية. 5 4 1. افتح. طبعا يا شباب انا ما ماخذ اي اشي. ليش ما عندي ولا اشي؟ ايه طبعا هاي بنية. こんにちは。طبعا والله يا شباب ما ادري ليش اختفى كل شيء. هاي وهاي وهاي. اوه صندوق فوق اعتقد. خلينا نروح ندور على صناديق يا شباب يا شباب. هيه ورع. طبعا يا شباب راح اقطع الفيديو بين ما والله نفسه. ايش قد بعد ما ادري. شوف هذا شوف. يا الله راح اقطع الفيديو بين ما نبدي ال game. طبعا يا شباب رجعت لكم والله اسف لانه صار عندي خطأ. الارواح والقائمة مالتي كلهن اختفن. الارواح والقائمة مالتي كلهن اختفن، ما اعرف ليش يا شباب. طبعا يا شباب والله انا ما اعرف ليش، ما اعرف ليش ما يقبل. طب هنا نادرا ما اطب. واخيرا خلينا نجرب هذا ال map داخل ال server. راح اقطع الفيديو وين ما راح اقطعه، اسف يا شباب لان دا اقطع الفيديو هواية. طبعا يا شباب ما يحتاج اقول لك لانه انتم تحبوني واني احبكم، فارجوك لا تنسى ال like والاشتراك، واذا تريد يعني اضيف لك سيرفرات جديدة مثلا حرب البيضة وحرب السرير عادي يعني، اكتب لي بال comment. يا ورع. طبعا يا شباب الى هنا وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسى ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، انه انتظرني بالحلقة الجاية راح اشرح لك شلون تسوي server الحرب الطاحنة. Okay، bye bye.